الشعب الجزائري، جيتو في قلب المول، وما تنساوش تقدم لكم شي souvenir لعيالاتكم المدامات. نعشونا شوية الاقتصاد، واخا حنا عارفين هاد الوقيته غينتعش ان شاء الله. ال drapeau الجزائر يرفرف مع باقي الاعلام في الشوارع، ها هو في الرياض. شتي يا سهومه، كنعيا نقول لك ما تجبدينيش ما تجبدينيش ما تجبدينيش. دابا كتقولي لهادوك اجيو ديروا ال shopping في الرباط سنتر، واش بغيتي تحمقيني يا اختي؟ واش هما انت شوفي المنحة عندهم 750 اورو باش يخرجوا من البلاد، كيمشيو يتساراو 750 اورو. يعني دابا كون يجلسوا في الماريوت، والماريوت 350 اورو الليلة، يعني عندهم جوج ليلات مشات داك 700 اورو. 50 اورو شنو شي يجيبوا بها؟ يجيبوا بها ديك القنيضيره اللي كنلبسو حنايا ملي كنبغيو نغسلو المواعن وداكشي، هادي هي اللي يقدروا يجيبوا بها، ولا شي ساندويش ولا شي حاجة. دير لهم واحد ديك 20 اورو اللي بقات لهم. الحمد لله الخير في البلاد، 10 دراهم 20 درهم في النهار، اللهم لك الحمد. ولكن حاجة اخرى ال shopping في الرباط سنتر بزاف. هما عيقتي عليهم.